Yo يا جماعة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من تركيز اللي باش يولي اسمها Focus. فما علاش بدلت اسم الفيديو، bref مش مهمة الحكاية، وهي تو نتعداو لل jeu نتاع اليوم. ايش تعرفوا على ماريو بروس اللي تمشي وتنقز ولا ماريو كارت؟ لازم نقول لكم اللي احنا في تونس حاقرين برشا ماريو، راهو فما des jeux نتاع ماريو ياسر طيارة، que ce soit من نوع ماريو بروس ولا حتى اللعاب نتاع ماريو الاخرين كيما نتاع ماريو لويجي والا بيبر ماريو. اما احنا باش نهتموا ب saga اخرى نتاع ماريو اللي هي عندي انا من احسن اللعب اللي خرجوا على الوي، واللي هي سوبر ماريو جالاكسي وسوبر ماريو جالاكسي 2. وبعد برشا عباد ما كملوا اللعاب هذوما الزوز يقول لك اللي سوبر ماريو جالاكسي 2 هي suite تاع سوبر ماريو جالاكسي 1، فما شكون يقول لك لا كل لعبه وحدها، وتلقى الحجاج للزوز. اما هذاك مانيش نهتموا به، نهتموا حاجة اسمها سوبر ماريو جالاكسي بصفة عامة. سوبر ماريو جالاكسي 1 هي ثالث لعبه تخرجها نينتندو 3D، sachant que الاولانية هي سوبر ماريو 64 والثانية هي سوبر ماريو سانشاين. donc ماريو جالاكسي 1 هي الثالثة، ماريو جالاكسي 2 هي الرابعة. اللعبة هذه ياسر originale، وين ماريو القدم يصيروا sur Terre، الماريو هذايا تصير في ال galaxie. Donc ستاجيت الكل باش تلقاهم في des planètes des galaxies لا علاقة بالارض. Les maps ياسر مزيانين وال gameplay سهل على الاخر زاده. ال manière اللي تشد بها les deux manettes يساعدوك باش تنجم تلعب بال jeu بالكدا. و puisque انا ما نحبش ناخذ strike في ال chaîne نتاعي، ماناش باش نحكيو على les musiques نتاعها، نبداو نحكيو كيفاش اللعبة تصير. ماريو كالعادة invité في ال château نتاع ال princesse بيتش، وقبل ما يوصل لل château تصير attaque من بوزر. ماريو يمشي باش يمنع ال princesse، اما بوزر يهرب بها، يهز ال château كامل يشق شطر ال galaxie. ماريو ما عادش sur Terre خاطر جماعة بوزر ماوا في galaxie lointaine، حتى هو وين يلقى روحه مع des lapins lumin اللي جايين يعلموه كيفاش تتحكم في ماريو. وبعدك لازمك تمشي تاخو اول super étoile من عند بوزر، وغاديك وين تبدا ال jeu. روزالينا و les lumins نتاعها يهزوك ال vaisseau spatial نتاعهم بعد ما تاخو اول étoile. و les stages مقسومين الكلهم في ال vaisseau هذاك اللي هو composé de six dômes: la terrasse، la salle de bain، الكوجينه، بيت النوم، ال garage وال jardin، باش انت تنجم تفطن اللي vaisseau spatial هذيك هو دار روزالينا و les lumins. كل ما تكمل dôme تاخو accès لل dôme اللي من بعده، وهذا كي تكمل ال niveau نتاع ال boss نتاع ال dôme هذاك. وفي ال jeu خمو في كل شيء، que ce soit niveau تتحرك فيهم sur terre معناها على ساقيك، ولا des niveaux تطير فيهم، ولا حتى تعوم فيهم، malgré اللي تظهر معقدة، خاطر كي تشوف انت les stages نتاع العومان و stage اللي فيهم طيران قول هذا راهي فيها برشا بقات وياسر معقدة في ال gameplay. الركولي سهلة على الاخر، ال jeu optimisé بالكدا. واحدة قاعدة كي تشوف اللعبة و les maps اللي فيها تقول هذه اللعبة نتاع 40 جيجا، alors que même pas 4 جيجا. هاي دقلة اهلا، ايوه وينو لويجي في هذا الكل؟ وفات لويجي موجود في اللعبة وساعات باش يعرضك، اما كنت تحب تلعب بيه لازمك تكمل le jeu 100%. كنقول لك 100% معناها تاخذ les étoiles الكل. انت في ال jeu هذا تنجم تكملها من غير ما تاخذ les étoiles الكل، تاخذ le strict minimum باش تنجم توصل للبوزر. كي توصل تلم les étoiles الكل يجيك ال mode نتاع لويجي، و donc تنجم تعاود اللعبة الكل من الاول جديد باللويجي. اما صدقوني راهي الحكاية ياسر زايدة، خاطرها ما كان حكاية منظر، عملوها خاطركم تحبوا تكملوا اللعبة 100%، اما ما تعملوش على خاطركم تحبوا تلعبوا باللويجي، خاطر باش تكونوا déçus على الاخر. والحاجة باهيه اللي في اللعبة اللي ما فماش niveau de difficulté تختاروا من الاول، فما des niveaux من اصلهم صعاب وفما des niveaux من اصلهم سهلين. اما صدقوني كي نتيحوا في niveau صعيب عرفوه اللي بالرسمي صعيب. كي كنت انا صغير وصلت شديت في niveau نهارين وانا نعاود في نفس ال niveau اللي كي تو نعاود نلعبهم نكملهم في درج، ونقول لروحي يا يوسف هاك كنت تعيس. وتلقاهم هما ساعات les niveaux bonus كيما les niveaux comète bleue اللي يجيبوا لك ماريو واحد اخر تعمل معاه course اللي يطلع لك الدم لراسك. ايه معلم يا دقل احكينا على ال items اللي موجودين، هاك ما وريتنيش اللي انت مرجل المرة هي، مش معناها وليت فرحانة من تو، ما تزربش هيا قشه. Donc في les items عندنا برشا حاجات كيما نعرفوا الكل، حتى من اللي ما يلعبوش ماريو. الشامبينيون الخضراء تزيدك vie، ال champignon الحمراء ماهيش موجودة اصلا خاطر ال santé نتاعك مشكلة في 3 points اللي هما محطوطين في ال compteur فوق على اليمين. النواره الحمراء نتاع ال feu والنواره الزرقاء نتاع ال glace موجودين، اما ما يقعدوا كان quelques dizaines de secondes، déjà مش باش يعرضوك برشا في اللعبة. عندك ماريو abeille اللي هو يرد ماريو نحلة، bon OK يرد ماريو نحلة. راكب على ميطور وعيونه كحلة بلا حاجب العيون قياد للنحلة، ويخليك تتكعبش في الحيوط وتنجم تطير pendant une durée limitée. وعندك زادا ماريو ressort، ال maniabilité نتاعو اصعب شوية خاطر ديما يتحرك، يخليك تنقز في بلايص بعاد على الاخر. عندك les كوبا اللي احنا مستنسين في ماريو بروس ديما نضربوا فيهم، ونا باش يخليوك تعوم في وسط الماء بزربه. قل لي توا علاش les كوبا فما الاحمر وفما الاخضر؟ بالله براتي توا انا عملتهم برا، اسال نينتندو قول لهم علاش فما ذوما الزوز. اي وخليت لكم احسن item للاخر اللي هي النجمة هذه، خلينا نشوفهم مع بعضنا شنو فيها. سوبر مايرو كرات. لا لا لا، نترولي فيكم. Au fait، l'item هذايا ما هو disponible كان في stage واحد وفي ال vaisseau spatial، يخليك تطير وين ما تحب قد ما تحب. اما بعد حكاية دقيقتين هكاكا ويوفى عليك ال pouvoir، ما تخافش، في وسط ال vaisseau spatial ما تنجمش تموت. وهوني وين نجم نقول لك اللي l'épisode هذا نتاع Focus وفى. نذكركم اللي ما حكيتش على كل شيء خاطر نحب نشهيكم باش تلعبوا اللعبه، مش باش نسبويليكم عليها. كان عجبتكم الفيديو حطوا like وعملوا abonner، وتنجموا تشجعوني كي تبارتاجيو الفيديو هذا على الفيسبوك. وانا نقول لكم نتقابلوا في فيديو جديده. تشاو.